فعمري 24 سنة، بنت الرباط. وقع لي مشكل بسبب صاحبتي. جات لعندي، عيطت ليا، قالت لي: شوفي، غنخرجوا انا وياك كنضربوا غير دور، ناخذوا كافي. مشيت لعندها، تلاقيت انا وياها. ملي مشيت لعندها ما قالت لي: يلا نمشيو غير لدار خالتي، غير هنا نشوفهم هنا في حي الرياض. هي قالت لي نهار الاول، قالت لي انها هي راها طبيبه وسميتو بنت عائله، وانا ثقت فيها. صافي، ملي مشينا غاديين في الطريق، مشينا لحي الرياض. ملي مشينا لقيت فيلا، خرج عندها واحد السيد راجل كبير، قلت انا يمكن عمها. المهم دخلنا، دخلت كنلقى ان كاين واحد السيد تما وكاينه واحد، كانوا شي بنات مشاو بحالاتهم، وبقات واحد البنت وواحد السيد وهو وانا وياها. قلت لها: شنو هذا؟ راه ماشي بالي هادشي، راه ماشي دار خالتك. قالت لي: لا، راه اصدقائي، جلسي بلا ما تشوهيني بلا والو. صافي، قلت لها: نوضي، خاصني نمشي، راه با وما كيعيطوا ليا. قالت لي: لا جلسي. الاخر كيقول لي: لا جلسي، راه ما عندك فين تمشي. داك صاحبو: جلسي جلسي. صافي، وانا ما بغيتش، انا بغيت نمشي بحالاتي وما خلاتنيش نمشي. سقت كنتغاوت انا وياها شوية شويه، وانا نتهدن، وبقوة انا مخلوعه ما بقيت عارفه راسي ما ندير. صافي، شي شوية هم صافي جالسة جالسة هي وياهم كيشربوا. جلسي هاك شربي شربي. قلت لهم: انا ما كنشربش، بغيت نمشي بحالي. هو بقى كيبزز عليا وما بغيت بغيت نمشي بحالي. ما عرفتش شنو الفيلا، هي اللي داتني عندهم، هي اللي كتعرفهم. ولكن سمعتو ان داك مول الفيلا سميتو ياسين، والاخر كيعيطوا ليه عبد الحق. المهم انا صافي من طلعنا، صافي كانوا جالسين تحت شوية وما يطلعوا جلسه فوق، واحد الجلسة عندهم الفوق فيها جلسوا، كاينه جهة البالكون. المهم بقينا جالسة معاهم، انا جلست وسط البنات. هو يجي خونا، قالت لي: نوضي جلسي حدا. قلت لها: ما غنوضش نجلس حدا. هو يقول لي: نوضي اجي نهضر معاك. قلت له: ما غنوضش. هو يقول لي: نوضي اجي نهضر معاك. هزني من قدامهم، مشيت انا وياه، داني جيت البالكون كيهضر معايا. قلت له: شنو بغيتي عندي؟ قال لي، بقى كيتحرش بيا. قلت له: ما بغيتش ما بغيتش، طلق مني، عطيني التيقار. قال لي: لا، ولاش جاية انت هنا؟ قلت: انا جاية انا مع صاحبتي على اساس دار خالتها، انا ما كاينش هادشي. قال لي: شنو هو؟ بدا كيضحك. قال لي: شنو؟ قلت له: بعد مني، عطيني التيقار، واش بغيتيش؟ بعد مني. وبدا كيتحرش بيا وانا ما بغيتش. قال لي: ما كاين غير انت اللي كاينه. وهو يدفعني بالجهد، دفعني دفعني والسيد طاير، فهمتي؟ دفعني وهو يدخل في حالاته. انا بغيت نشد، كنقلب فين نشد، وكتعرفي هذوك الحيوط اللي كيكونوا ديال الزجاج قصارين، واصلين ليا حد هنايا. كيصحابنا كاين شي حيط، ما لقيت لا حيط لا حتى شي حاجه. ما كنجي نشد، ما لقيت والو، وانا نتقلب وبقيت ندير هكا، شديت في شي حاجه، شديت في شي حديده، كنغوت كنغوت: عتقوني عتقوني. هما طالقين الموسيقى، ما كاينش اللي كيسمعني. تسمع ديك الدزدو، عاد هما يهبطوا كيجريو بحال انهم كانوا كيسمعوني وما عتقونيش، فهمتي؟ صافي، انا من طحت صافي، واحد شوية كنسمع هز هز هز، وهي تهزني في طوموبيلتها. صافي تمايا، صافي هزتني في طوموبيلتها. قلت لها هانتي، وتليفوني معها كان عندها ملي كانت جالسة الفوق. قلت لها: عيطي لدارنا، هانتي هاك عيطي لدارنا. صافي، ودوني للشيخ زايد، دوني للشيخ زايد تمايا. صافي، تما جاو والديا وكانوا هما تما، يدخلوا تما هما في الاول، خلصوا تمايا شي خلصوا عليا تما وزادوا في حالاتهم، عطاوها الفلوس وهو زادوا. جاو با وامي كيبكيو وكيغوتوا، شافوني في ديك الحالة كلي مهرسه، وكيقولوا لي الاطباء راه درتي شي حركة غتشللي. وانا صافي تنشوف حياتي ضاعت، تنشوف حياتي ضاعت، وكنت خدامه ما عليا ما بيا بالصالون وهزه والديا وغير كاريه. مشى لي مستقبلي، مشات لي حياتي. ما فهمتش ما فهمتش اختي، ما فهمتش. صافي، من موراها با ومي كيسمعوا داك الثمن بزاف، قالوا ليه غير ظهرها 3 المليون ورجليها 2.5. وبا ومي حالة ضعاف، mais غيجيهم. هزوني من تما داوني للسويسي. دايرة راسها انا هي راه واقفة معايا، بقات كتجري في السويسي انها واقفة معايا، هي كتوصل لهم الهضره. ما مشينا للسويسي تمايا، خاصني ال matériel باش ندير لظهري الحديد باش يدخل ليا العمليه. العملية الاولى ما نجحتش ليا. قالت لي: هاكي هضري معاه هو. قلت لها: ما هضرش معاه، واش هو السيد دفعني وقتلني وندوي معاه؟ دوي معاه انت اختي اللي ديتيني عنده. مشات لعندو قنيطره، قالت لي: انا غنمشي لعندو. مشات لعندو، جابت عنده مليون وجات لعند با. قالت لها باش دير الحديد. قال لها با: راه غنصيفطك للحبس، انت بعدا انت راه قتلتي ليا بنتي وجايبها ليا لهنايا. المهم السيدة هربت في حالتها في الانعاش، كلشي مشات في حالتها، ما بقاش كتبان. صافي، خرجوا لي على حياتي. ما كنخرج، ما كنفيق من الغيبوبه، كنلقى راسي انايا ما كنوضش، عندي رجلي الحديد كامل غيبقى ليا في حياتي وفي ظهري، اعاقه مستدامة داروا لي، الله ياخذ فيهم الحق. ما عرفتش انا الفيلا فين كاين، هي اللي كانت عارفه، فهمتي؟ وكي انا الموقع باش دخلت. بحثت شي حاجة غتوقع. شديت انا الموقع وصيفطو انايا الوالد، قلت لها خليه عندك، فهمتي؟ وهي تليفوني كان عندها، مسحات الموقع من عندها، فهمتيني؟ جاب الله انا الموقع بقى عند الوالدة ديالي. وجاو البوليس وقلت لهم راه شنو وقع ليا وشنو وقع ليا وشنو وقع ليا وشنو وقع ليا، وشدوا داو هذوك الناس وصندقوهم وداك الشيء، وجابوا لي داك السيد اللي دفعني، جابوه لي للسبيطار باش فقت. وقلت له راه انت اللي دفعتيني، بقى كيقول حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وداوه من تما. من موراها من جاو عندي البوليس ما شدينا ما. قلت له واش شديتو؟ قال لي ما جاتنا حتى شي امر من النيابه. والسيد قاتلني وما شادينوش، ما داروا معايا والو. فين ما كنجي كيقول لي مازال ما جاش الامر من النيابه، ما داروا معايا حتى شي حاجه. هي قلت لها راه غنمشي راه ندعيهم وكذا وهادي، وهي تقول لي، قالت لي شوفي، قالت لي راه اصلا هذاك ياسر ما عندك ما تصوري من عنده، هو اصلا راه سميتو راه هو برلماني، ما عندك ما تصوري من عنده. وهذا قلت له يكون كيف ما بغى يكون، واش هو يكون كيف ما بغى يكون صاحبو يقتل عباد الله يدفعني انايا؟ شنو السبب ديال انا يدير لي انا هكا؟ اليوم انا وغدا وحده اخرى. انا ما بغيتش نسكت انا على هذا الشيء. انا فين ما كنمشي نهضر مع المخزن كيقول لي سيري دابا نعيطوك، سيري دابا، سيري دابا نهضروا معاك، سيري سيري دابا نجيو عندك. باقي ما داروا معايا حتى شي حاجه. كنطلب المسؤولين وقفوا معايا، كنطلب من السي الحموشي يشوف ليا شي حل. ما داروا معايا الناس حتى شي حاجه. كنطلب من الملك ديالنا الله ينصره الله يوقف معانا، راه ما كاينش شي واحد من فوق من الملك، الله يخليه لنا، الله ينصرو. انا ما كنخاف من حتى شي واحد، انا بقات فيا غير الوالدة ديالي مسكينه، ما حالتي كرا ربي اللي عالم، نتوما كتشوفوا حالة ربي اللي عالم. حتى من الدواء امي مسكينه ما لقاتش باش تشريه، الترويض ما عندي حتى باش نديرو، حالتي راه لا اله الا الله. ماما اللي دارت هذيك السنه، كنت في الغيبوبه، دارت ماما الشكايه، ما عرفاش لقات هذيك السيدة وصافي ومشات دارت الشكايه. متفقت انا عاد عاودت لها وعاودت البوليس شنو وقع ليا. وعندي هنا البوليس وداروا معايا المحضر وداروا معايا داكشي، ولكن ما كنجي نهضر انا على حق واش شديتهم واش كذا، كيقول لي باقي ما شادين حتى شي واحد، باقي ما جاتنا حتى شي امر من النيابه، حنا دايرين خدمتنا وما بان لينا حتى شي حاجه. حتى الملف باقي كاع ما مشى للمحكمه، حتى شي حاجة ما بانت ليا. وجاو كيهددوني هنايا، جيت الدار انا جا شي واحد كيهدني واش الدار ديال مولات الصالون هادي لما مشاتش في حالتها راه غتاكل اكثر ما هي واكلاها. وحنا ما عرفتش، حنا بلاد القانون، بلاد الحق، ماشي بلاد السيبه اختي. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. انا كنطلب من جميع السلطات باش يحميوني انا وامي وبا، راه هاد الناس هادو كيهددوني، بغيتهم يحميوني. انا راه ما بين الموت والحياة، خايفة على راسي.